على الكره، la conservation de ballon، وكذلك في la patience، يعني التأني، ما يكونش تسرع واننا نبقاو تايقين. كنظن على ان الشيء اللي حسناه في الشوط الثاني وبان بان الفريق غادي وكيقرب وكيقرب للهدف. الحمد لله على هذا الانتصار اللي كان انتصار ثمين بالنسبة لنا. الحمد لله فريقنا غادي وكيتطور، غادي وكيتحسن وسط هاد la compétition، وهذا شيء مهم بزاف. الفريق اللي كيطمح باش انه يكون كل مقابله افضل من المقابلة الاخرى. كنشكر الرجال على النفس ديالهم، على الروح ديالهم. عندنا لاعبين اللي منهوكين بدنيا، ولكن مع ذلك كي compenser يو بالقلب ديالهم وبحب الراية الوطنية والدفاع على الالوان ديال كره القدم المغربيه، فشكرا كثير لهم. المواجهة القادمة، تتمنى الجزائر او الامارات؟ والله ما يعني في هذا، كما قلت لك، في هذه الادوار هادو كيوليو جميع المقابلات كيوليو غير كل شيء صعيب. اي ما حدنا كنزيدوا في دور موالي وحنا كتزيد الصعوبات اكثر. ف الفريق اللي غادي ينتصر هو اللي غادي يكون استحق الانتصار، غادي نخوضوا معاه المقابلة ان شاء الله. As we thought, it was a really tough match for us. We tried, but we couldn't. Thank you.